صباح الخير. مين منا ما بيحب المربى؟ بما انه هلأ موسم المشمش فرح نحضر قدامكم اطيب وصفة لمربى المشمش. نبدأ بغسل المشمش منيح. منشيل كل البقع السوداء والحمرا من الحبة، وحتى إذا في شعرة من تحت كمان منشيلها. منشيل العجوة منها ومنقطعها. منزين كيلو من المشمش منحطه بوعاء ومنسكب فوقه 600 جرام من السكر، ونخلطه مع بعضه تيمتزج السكر مع المشمش. يفضل إنه نحضر كل كيلو لوحده، هيك المربى بيطلع لونه حلو وفاتح. المربى المشمش هو من أشهر المربيات المستخدمة، كتير فيك تستعمليه لكتير حلويات. فمشان هيك بالفيديوهات الجاية رح نعلمكم كيف تعملوا حلويات بالمشمش. فإذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا اشتركوا هلأ لمزيد من الأكلات الطيبة. من بعدها منحطهم بصينية على نار قوية. هلأ الأفضل إنه نحطهم بصينية مش بطنجرة، لأن إذا غليناهم بالطنجرة بيطلع لونه أغمق بالأخير، ولازم نضل نحرك كل الوقت. من بعد ما يبلش يغلي منخفف شوي النار لمدة ربع ساعة تقريبا تينشف، وبالأخير منزيد رشة ملح الليمون. من بعد ما يصير جاهز نتركه على نار خفيفة. منكون محضرين بهالوقت مرطبين معقمين وناشفين منيح، لأن إذا كان فيها شوية مي بقلبها دغري بتحمض المربى. من بعد ما نعبي المرطبين دغري منسكره، ولما بدكم تفتحوه وتاكلوا منه مجبورين تحطوه بالبراد تا ما ينتزع. لهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم، بتمنى تجربوها وتكتبوا لنا تعليقاتكم.